السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير عليكم يا أجمل متابعين في الدنيا. صباح مليان فل وياسمين على عيونكم يا رب. يوم جديد وفيديو تشجيع جديد لقناتي قناة بيت ميادة. أتمنى الفيديو النهاردة يعجبكم. وبدأته من الجنينة بناء على رغبة متابعيني حبايبي. ما أقدرش أخر لكم حاجة أبدا، أي حاجة تطلبوها لازم أعملها. بدأت يومي من الجنينة وعايزة اوريكم بقى الجنينة بعد التعديل، بعد ما فرشناها بقى الرمل الجميل. طبعا اللي شاهدت بقى الفيديو اللي فات وفيديو تعديل الجنينة علشان الشتاء بقى واستعدادا للمطرة. طبعا مروان مبسوط بالرملة بقى ومدخل ألعابه طول النهار، عايزة اقول لكم بيلعب بالرمل ومبسوط بقى، يعني ما اقول لكمش. دخلت بقى على تنظيف المطبخ، نبدأ بقى الروتين بتاعنا، وروتين تشجيعي تحفيزي لكل واحدة قاعدة كسولة ومش قادرة تقوم تعمل أي حاجة. لا حبيبتي، قومي اتحركي وقومي تشجعي كده، وقومي يلا بقى شغلي قناتي كده وتشجعي معايا. طبعا لو أول مرة بتشاهديني أتمنى حبيبتي ما تبخليش عليا بالاشتراك عشان قناتي تكبر بيكم وليكم بإذن الله. كمان متابعيني حبايبي ما تنسونيش باللايك. بدأت يومي كده على المطبخ على طول، وكان البوتاجاز بقاله يومين ما غسلتوش، كنت على طول بمسحه بالفوطة بس ما غسلتوش، فقلت بقى هغسله معاكم كده واتشجع بالتصوير معاكم. وكمان يعني قد تنظيفة كده للرخامة. عايزة اقول لكم الرخامة مهما نمسحها بالفوطة هي مش هتنضف، ما بتنضفش الا لو يعني انا مش بحس ان هي بتلمع فعلا اللمعة الجميلة دي الا لو غسلتها بالسبونشة مع حبة بريل، وممكن كمان تحطي عليها حبة خل. الخل بيديلها تعقيم وتلميع فظيع. واحنا بنتكلم مع بعض بقى عايزة ادردش معاكم في موضوع حلو جدا يا بنات، موضوع اتمنى كلكم تعملوا بيه، وهو جبر الخاطر. جبر الخواطر يا بنات، عايزة اقول لكم ان انا واحدة منكم محتاجة جبر الخاطر. يعني مين فينا مش محتاج ان هو يعني يتجبر خاطره؟ مين فينا؟ جبر الخواطر من الحاجات اللي ربنا هيجازينا عليها طبعا، ويعني هي تعتبر برضو من العبادة، من اجمل العبادات اللي ربنا بيحبها ان انت تجبري بخاطر حد. وطبعا يعني بلاش يا جماعة نكسر بنفس حد، يعني اللي يقدر يجبر بخاطر حد يجبر بخاطره، وطبعا الثواب من جنس العمل. واللي يقدر بقى يكسر بنفس حد بلاش يا جماعة نكسر بنفس حد بالله عليكم، بلاش. يعني طبعا يعني احنا بيعدي يومنا علينا، ممكن تلاقي جبر الخواطر ده في خلال يومك. واحدة لسه مثلا يعني ربنا ما كرمهاش بالذرية، يعني مش بإيديها طبعا ان هي اتأخر يعني خلفتها وكده، او هي ما بتخلفش لسبب ما، هو مش بإيديها يعني. ولو انت بقى يعني اتجوزتي وربنا كرمك فانت ما عملتيش حاجة عظيمة، يعني ده من عند ربنا، يعني هذا من فضل ربي. بلاش بقى يعني تروحي تكسري بنفس سلفتك او بنفس واحدة انت تعرفيها لسه ربنا ما كرمهاش بالذرية، تمنعي مثلا ان هي تشيل عيالك، او حتى لو انت ماشية بولادك وهي شافتهم لا تخبي الولاد منها. ليه يعني ليه تكسري بخاطرها؟ ما كفاية اللي هي فيه. وانا متأكدة يا جماعة ان كل واحدة بتسمعني لسه ربنا ما كرمهاش بالذرية اكيد هي راضية بقضاء الله. وحبيبتي انتي اكيد ربنا عوضك في حاجة تانية هي مش موجودة عند واحدة معاها اولاد. حط في دماغك كده، وصدقيني كمان لو سلفتك معاها اولاد وانتي ربنا لسه ما كرمكيش بالذرية اكيد سلفتك بتغير منك. يعني بصي، يعني مفيش انسان مش طماع او يعني بيكتفي باللي في ايده، والله نادر قوي، يعني 90% لما بتلاقي حد فعلا دايما الانسان بيبص يعني مش بيعرف قيمة النعمة اللي في ايده او قيمة النعمة اللي احنا عايشينها وبنمر بيها. يعني شوفوا ده نايمة ده مرتاحة، اصل العيال ما صحوهاش طول الليل بيعيطوا عايزين ياكلوا عايزين يشربوا، لا ده شوفي ده واخده بالها من نفسها، فصدقيني هي ذات نفسها بتبصلك. ما حدش بيسيب حد في حاله. فجبر الخواطر يا جماعة يعني. كمان الحما اللي مش بتجبر بخاطر مرات ابنها،
يعني انت لو حطيتي مرات ابنك دي اعتبرتيها في مقام بنتك، اكيد هتلاقيها في معاملتها معاكي برضو كحماتها، هي هتعاملك كأمها مش كحماتها خالص، لان هي شايفة منك حنية، شايفة منك رحمة، شايفة منك خوف، تخافي عليها، بتحبيها، بتطعميها. يعني زي ما انت مثلا بتعيني لبنتك الحاجة اللي هي بتحبها والحاجة اللي هي نفسها فيها، وبتفضلي قاعدة كده لحد ما بنتك تجيلك في يوم في الأسبوع عشان تعملي لها الأكلة الحلوة اللي هي بتحبها، أو تجيبي لها حاجة هي بتحبها. اعملي كده مع مرات ابنك، اعملي كده مع مرات ابنك. أكيد مرات ابنك برضو هتعاملك كأمها، لأن هي شافت منك الجهة الحلوة. يعني معظم الحموات بيتشكوا من مرات ابنهم. طبعا يعني انا منكرش ان في مرات ابن ممكن تكون غبية وغشيمة شوية، بس يعني انا وجهت كلامي في الاول للحما، لان الحما هي الكبيرة، هي الناضجة، هي العقلة، هي الام. فاحتوي مرات ابنك، اكيد هتلاقي مرات ابنك محتوياكي. وحط في دماغك ان هي لسه صغيرة وان هي في سن بنتك، فعامليها كده وجبوري بخاطرها. هي محتاجة جبر الخاطر، وكلنا محتاجين جبر الخاطر. لو ربنا يجبر خاطرنا كلنا يا رب. كمان الزوج اللي مراته طول النهار، يعني عايزة اقول لكم طفحة دم، يعني طول النهار بتطبخ وتكنس وتغسل لك هدومك وتوضب لك بيتك وتغسل المواعين وتعمل اكلات جميلة وتعمل ده كله، ممكن يعني انتي تكوني عايزة تصبغي شعرك، او عايزة تكوي هدوم خاصة بيكي، او عايزة تعملي حاجة خاصة بيكي، وبتأخريها علشان يعني في اولويات في البيت. لا، طب اما اخلص شغل بيتي الاول، لا، اما اكوي هدوم الولاد الاول واسيب حاجتي، عايزه اصبغ شعري او عايزه اروح للكوافير، لا انا مش رايحه، انا الوقت اللي انا هروح فيه واضيعه في الكوافير، لا ده انا ههتم بحاجه في البيت، لا ده انا هعمل لهم كيك علشان لما جوزي يجي يطلب شاي اقدم له قطعه كيك جنبها. بعد ما تتعبي ده كله ويجي جوزك يقولك هو انت كنتي قاعده بتعملي ايه طول اليوم؟ في الوقت ده فعلا فعلا بتحسي ان انت تعبك طول اليوم راح هباء، يعني وكأنك ما عملتش حاجة خالص، وبتحس بكسرة النفس، وبتحس فعلا ان انتي بتتعبي في الفاضي، وبتحس كمان من كسرة نفسك ان انتي ما عندكيش قابلية ان انتي تقومي ولا تعملي اي حاجة. ما هو ما فيش تقدير، ما فيش جبر خاطر. فالزوج اللي مش بيجبر بخاطر مراته، يعني هقول ايه اكتر من كده؟ بس يا بنات، يعني هو ده الموضوع اللي انا عايزه اكلمكم فيه، ان انت تجبري بخاطر واحده ماشيه في الشارع غلبانه لو حتى بابتسامه، يعني اضحكي في وشها وانت ماشيه، قولي سلام عليكم، مش تقولي لا ده اقل مني. يعني افرضي فلانه ولا فلان شافني وانا بكلمها، دي مش من مقامي خالص، يعني شايفه لبسها عامل ازاي، ما ينفعش اقول لها سلام عليكم. طبعا يقولوا ده انا صاحبتها، ليه؟ ما كلنا يعني ولاد 9. اجبري بخاطرها، سلام عليكم وعليكم السلام، مش هتخسري اي حاجه، ازيك حبيبتي عامله ايه، تضحكي في وشها ابتسامه حلوه، ده كله يا جماعه من جبر الخاطر. ربنا ما يكسر بخاطر حد ابدا يا رب، وربنا ما يكسر بنفس حد ابدا، واللي احنا هنعمله هنلاقيه في حياتنا داين تدان. لو انت جبرتي بخاطر حد اكيد هتلاقي اللي يعني انا افتكر كده قصه قراتها، لما في واحده طبخت لزوجها اكلات كتيره خالص، وهو رجع من الشغل ما عندهمش الا بنت واحده، فقعدوا ياكلوا، فالاكل ملح، الاكل ملح جدا، نسبه الملح فيه عاليه جدا، فالبنت حست بطعم الاكل مش حلو فسكتت، فجت بتشوف رد فعل والدها هيقول ايه، فلقت الاب بياكل بياكل بياكل، فهي يعني استغربت. فبعد ما قاموا من على الاكل فبتقول له يا بابا عايزه اسالك سؤال، هو انت ازاي اكلت من الاكل والاكل مالح؟ حتى يعني زوجته بتقول له يا فلان انت الاكل حلو، الله ايوه الاكل جميل تسلم ايدك، فيعني استغربت. فالبنت بتسأله يا بابا انت ازاي اكلت من الاكل كده وهو مالح؟
قال لها يا بنتي مامتك طول اليوم تعبانه وبتعمل لنا الاكل ده، فنيجي في الاخر نقول لها الاكل مش حلو ونكسر بنفسها؟ لا، نجبر بخاطرها، هو كده كده هي طبخت وعملت. فالام حست برضو ان هي يعني ان هو جبر بخاطرها، فجت من بعد اليوم ده بقت تحسن من اكلها، وبقى اكلها جميل جدا لان هو جبر بخاطرها، وهي عرفت ان هو جبر بخاطرها. هنا على فكرة انا كنت في السوق واتسوقت، بوريكم دلوقتي المشتريات بتاعتي اللي جبتها من السوق، وشايفين كمية الازدحام بقى اللي موجودة في السوق يا بنات. في طبعا اللي لابس كمامة ومهتم، وفي اللي مش لابس كمامة وماشي عايش حياته عادي خالص. بس عايزة اقول لكم ان نسبة كورونا زادت، وخافوا على نفسكم وخافوا على اولادكم. يعني انا اخدت قرار من النهاردة ان انا معدتش هنزل، يعني انا عندي ابني بيروح مواصلات بلطيم علشان يحضر الدروس هناك، فانا اخدت قرار ان انا معدتش هنزله بلطيم ياخد دروس، ومعدتش كمان هركبه مواصلات عامة. ونحاول ان احنا نلم على نفسنا كده ونقفل بيوتنا لان نسبة كورونا زادت. احذروا يا جماعة. بوريكم دلوقتي جبت بتنجان، وعايزة اقول لكم جايبة 1.5 كيلو ب5، يعني 3 كيلو ب10. وجبت كمان كوسة 1.5 كيلو ب10، وجايبه موز، جايبه نوعين من الموز عشان عندي قرود صغيره بقى كده بتحب الموز في البيت. جايبه موز بلدي 2 كيلو ب25، وجبت الموز ده كمان، الموز ده انتوا عارفينه، الموز ده اللي بيطلع في بلدنا بقى يعني. الكيلو ب10، بس عايزه اقول لكم طعم جدا. جبت جوافه كمان الكيلو ب10، يعني انا ما زودتش منها الصراحه، جايبه 1.5 كيلو بس. وجبت كمان جرجير، ما ننساش الجرجير بقى عشان السلطات، وكلكم عارفين بقى ان الجرجير فيه نسبه حديد كمان، وبيحافظ على الشعر. يعني لو انت عايزه حاجه تعتني بيها لشعرك، او انت عندك نسبه انيميا، كل جرجير. انا بوريكم دلوقتي الموز يا جماعه اللي انا اشتريته. الموز ده اللي هو موز بلدنا، حلو جدا وطعمه مميز كده، يعني بصراحة انا بحب اشتريه، طول ما بلاقيه في السوق لازم اجيب منه. وهنا بقى دخلت على تجهيز الغدا، وهعمل صينية الفراخ بالبطاطس اللي نزلتها لكم في الفيديو قبل كده. هنزل لكم اللينك بتاعه في اول تعليق مثبت علشان بقى تشوفوا انا عملتها ازاي، وادخلوا بقى كده وشوفوا، وما تنسوش اللايك يا جماعة بالله عليكم، اجبروا خاطري بقى باللايك. معايا هنا طبعا الفراخ، وعايزه اقولك ان الفراخ لو ما غسلتهاش كويس جدا، لو عملت لها بقى يعني وانت بتطبخيها، لو عملت الللي، يعني عايزه اقولك لو شوحتيها وحطيت لها بصي هي ريحتها فيها مش هتطلع لك شوربه حلوه، وهتحسي بريحه زفاره في الشوربه. اهم حاجه تغسلي الفراخ بتاعتك كويس قوي. انا بغسلها بحبه ملح وبخل، بغسلها الاول بميه عاديه خالص من الحنفيه، يعني بحاول ان انا ادعكها بايدي كده كويس. ويا سلام بقى لو مخصصه لها فرشه كده لغسيل الفراخ بتاعتك، ده يبقى 100. بعد كده بنقعها في ميه وملح وخل وليمون وحبه من الدقيق او ميه الرز. يعني الرز اللي انت هتطبخيه ممكن تاخدي الميه بتاعته الاولانيه اللي هي الميه النشويه البيضه دي، وبتنزلي بيها على السمك، على الفراخ، على البط. عايزه اقول لكم ان هي بتشيل ريحه الزفاره خالص. بس كده حطيت بقى البصلايه اللي انا قطعتها ناعمه مع نص معلقه من الثوم، مرطتها بملح وفلفل اسمر لحد ما البصله نزلت ميتها، فرشتها في الصينيه ونزلت عليها بالبطاطس وشرايح جزر بسيطه. انا مش بعمل يخن فراخ، لا انا بعمل صينيه فراخ بالبطاطس، فمش هزود الجزر، انا حاطه الجزر كده لان انا بحب نكهه الجزر في الاكل، بيدي نكهه حلوه فعلا. جربي كده وانت بتعملي شوربة الفراخ او شوربة البط او شوربة اللحمة، وقطعي فيها جزرايه مع البصلة، هتطلع لك طعم جميل جدا للشوربة. بعد كده رصيت الفراخ بتاعتي، ولازم اتبل الفراخ من فوق بالملح. يعني انا بحس كده ان الملح اللي في الصلصة او في الطماطم، بحس كده ان هو مش هيوصل للفراخ من فوق، فلازم ارش الفراخ رشة ملح بسيطة من على الوش، بفلفل اسمر، بكمون كده يعني. وحطيت برضو معلقه سمنه على وش الفراخ كده علشان في الاخر تاخد وش لونه ذهبي كده جميل.
وخلاص كده وبس. وهنزل بالطماطم بتاعتي، والطماطم دي اللي انا كنت مفرزاها معاكم من شهر ونص، وعايزه اقول لكم طعمها جميل جدا، طريقه التفريز بتاعتها ممتازه. هنزل لكم اللينك بتاعها في صندوق الوصف وفي اول تعليق مثبت. وبس كده، وهغطيها بالورق الفويل لان عاده الصواني المستطيله مش بيبقى لها غطا، فانا اغطيها بالورق الفويل عشان اكمرها كده وتستوي بسرعه. دخلتها الفرن، وكمان هعمل الرز. بالنسبه للرز بقى، عايزه تحصلي كده على رز ابيض وزي التلج، تغسلي الرز بتاعك كويس. كل ما غسلتي رز كويس كل ما اداكي يعني تحسي فعلا ان الرز ابيض وجميل. اتمنى يا جماعه يكون كلامي خفيف على قلبكم، وتعملوا بيه واجبروا بخاطر بعض وحبوا بعض، ومش عارفين مين هيموت قبل التاني. ما تقوليش بقى يعني ايه الانسانه المكتئبه دي، لا ده انا هدير على قناه تانية. بصي، الموت علينا حق، فعايزين نشبع من بعض وعايزين نحب بعض. الكلمه الحلوه صدقه، والابتسامه صدقه. لو في بينك وبين زوجك مشاكل، اديله كلمة حلوة، مش هتخسري حاجة. صدقيني لو انت عملتيه كويس هو هيعاملك كويس. لو هو صعب وقاسي وقلبه قاسي عليكي ولقى منك حنية وسكتي، لو هو زعقلك مثلا او غلط في حقك وانت سكتي وجيتي من ناحيتك وسكتي، هو هيعرف ان هو غلطان في حقك وهيجري يصالحك على طول، لان هو في الاخر انسان وبيحس. فعايزين نجبر بخاطر بعض، بس ده مش يعني هو ده كل طلبي منكم حبايبي. طبعا انا كنت جايبه بصل اخضر من السوق، وكنت جايبه كمان جرجير. انا بحب البصل الاخضر جدا، بحب اكله، يعني في اكلات معينه كده بحب اكله فيها. اكتر الاكلات اللي بحب البصل الاخضر جنبها طبعا الرنجه والتونه. كمان لو بتعملي شوربة عدس بيبقى حلو قوي جنبها. وكمان البصل بيقوي المناعة، يعني يا بنات الشتاء جاي بقى او الخضروات الجميلة بتاعتنا، الفجل والجرجير والبصل والحاجات الجميلة والكرات والحاجات الجميلة دي يا بنات كلها كلوا منها، والسبانخ كلها فيها نسبة حديد حلوة وكلها تفيدنا. وحاولوا تدخلها لولادكم. يعني البصل الأخضر أنا ولادي مش بيحبوه، فباجي وأنا بعمل السلطة هم بياكلوا سلطة، فباجي لما بعمل سلطة بقطع لهم البصل الأخضر على السلطة، وبهتم بعمل طبق السلطة طبعا بهتم بيه، وبحط له نسبة خضروات حلوة. فعلشان يعني هم مش بيحبوه كده، لا ادخله لهم في السلطة. وادي صينيه الفراخ بتاعتي، ووريت لكم دلوقتي الرمل الصافي الجميل. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. ما تنسونيش باللايك حبايبي، اجمل دعم واجمل هديه منكم ليا. وما تنسوش بقى تعليقاتكم وكلماتكم الجميله اللي بتخليني استمر.